اغلب اندية المحافظة، بطوله منتخب محافظة. يعني احنا نعد استعداد لمحافظه اربيل اللي راح تقام يوم 20/7، بطوله اندية العراق، وايضا عندنا بطوله منتخبات العربية راح تقام محافظة السليمانية 6/9. هاي نأهل اللاعبين. اللي نتمنى من الحكومة المحلية ومن السلطة التنفيذية بمحافظة بابل ان يتوجه اهتمامها للرياضيين.